وبيعمل لي شويه ارباح وحاجات كويسه. الكلام ده كله بيتعمل ازاي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. تطبيق تيمو اللي مكسر الدنيا واللي عليه طلب عالي جدا ورقم واحد على الابل ستور، تمام، واللي عندنا على جوجل بلاي. اصلا بيعمل ايه؟ بيستخدم اسلوب جديد في الدعايه بتاعته. يعني بيعمل ايه في يعني الدعايه بتاعته دي عباره عن ايه؟ تعال نشوف مع بعض. اول حاجه قبل ما نشوف الدعايه بتاعته دي هنشوف ده الشكل بتاعه، عشان لما تيجي تنزله من على جوجل بلاي مثلا تكون عارف شكله وتكون عارف شغله عامل ازاي. تعال اوريك بقى يا صاحبي حاجه مهمه جدا لازم تشوفها هنا في التطبيق. هو بيستخدم حاجه اسمها اليو جي سي. اليو جي سي دي اختصار يوزر جنريتد كونتاكت، اللي هو ان هو بيستخدم ايه؟ محتوى يتم انشاؤه من العميل اللي اشترى. يعني في عميل هنا اشترى منتج مثلا زي الكريم دوت، بنعمل ايه؟ باخد المنتج ده بعمل له اعلان، تمام، مش اعلان بقى، بدخل اقول مثلا ان يعني الكريم ده ايه مشكلته؟ كان عندي مشكله والكريم حلها لي، ايه هي؟ كذا. بعمل حاجه زي فيديو كده زي اليوتيوبر ما بيعملوا فيديوهات وبنزله طبعا هنا، وبيعمل لي شويه ارباح وحاجات كويسه. الكلام ده كله بيتعمل ازاي؟ اول حاجه بتعملك بلاتفورم لوحدك، حلو. تاني حاجه بيكون عندك اضاءه كويسه وكاميرا، تمام. ولازم تعمل لك يا صاحبي ايميل خاص. ايميل خاص ده يعني ايه؟ ايميل خاص ليك انت بقى، خاص بالشغلانه ديت، ملوش دعوه بقى بالايه، ملوش دعوه بالشغل عندك جيميل مثلا عامل بيه مثلا حساب، الكلام ده كله لا، مفيش حاجه اسمها الكلام دوت. طيب لازم تعمل ايميل خاص، تمام، عشان خاطر تبدا تنزل عليه شغلك وتستقبل عليه رسائل من الموقع دوت او من التطبيق دوت. ايه مميزات اليو جي سي اللي اتكلمنا عليها؟ اول حاجه بتدي الثقه. لما واحد يجي يشتري الكريم ده اللي انا عملت له اعلان، ايه اللي بيحصل؟ في ثقه ان في حد بيشكر فيه وقال لك على المشكله اللي عنده، تمام، وازاي هو حلها. ودي الاسلوب بتاع ايه؟ الدعايه بتاعه. يعني هنا معنى كده ان هو اخترع دعايه جديده. فعلا دعايه جديده انا ما شفتهاش قبل كده، ولا امازون عملها ولا علي بابا عملها ولا اي حد عملها قبل كده. عشان كده بقول لكم الدعايه بتاعته مكتسحه، والدليل على كده ان هو من سبتمبر 2022 لغايه دلوقتي مكتسح الدنيا، تمام. اتكلمنا على المميزات وقلنا ان هو بيعمل ايه؟ اعلانات المخفضه بتاعته التكلفه. يعني ما بيعملش ملايين ومليارات على الاعلانات التقليديه اللي كل المواقع او التطبيقات بتعملها. لا، هو اختلف هنا تماما، عنده اعلانات مكلفه بس مش بربع حتى تكاليف الشركات والمواقع التانية، وهو ارباحه والطلب عليه اعلى. طب بيعمل حاجه اسمها تاثير جماعي الشراء، لان المنتج كم واحد بيشتريه؟ 10 20 100 200 1000 2000، كل دول بيعملوا ايه؟ يعني الجاكيت ده كم واحد مثلا مشتري هنا؟ مثلا واخد 17000 نقطة، الكمية المتبقية 17، بيكتب لك كل حاجة كمان، خلي بالك. طب الحاجة اللي انت بتشتريها دي، تمام، كم واحد بيعمل فيديو؟ نقول مثلا 100 200، كل دول بيدوا ثقة، لان ده عبارة عن ايه؟ تأثير جماعي على الشراء. لما حد بيشوف العميل، ناس كتيرة بتشتري وناس كتيرة جدا بتقعد تعمل مثلا فيديوهات على الكلام ده، ايه اللي بيحصل؟ بيحصل هنا في عقله الباطن ان هو عايز يشتري. فاول ما بيجي على باله او يكون معاه فلوس يشتري، اول حاجه بيعملها بيروح الموقع يشوف كميه مبدئيه قد ايه عشان كان يشتري ولا لا، او حتى يطلب منتج جديد، تمام. انا بقول رايي في المنتج بدل ما اكتبه في التعليقات، وده اسلوب تاني حلو جدا جدا ان انا اقعد اتكلم عن المنتج نفسه. ودي حاجه مهمه جدا يا جماعه لازم نكون عارفينها، عشان خاطر برضو اللي يجي يشتري اي حاجه يكون عارف هو بيشتريها ازاي وايه عيوبها وايه مميزاتها، كل ده بيتقال، تمام. طب ازاي اعمل اول فيديو؟ اول حاجه بعملها يا جماعه بستخدم اسلوب اسمه الهوك. اول حاجه الهوك ده اللي هو الخطاف، اللي هو اول 5 ثواني اخطف العميل عشان ما يسيبش الفيديو يمشي. تاني حاجه بعرض له المشكله والحل، زي ما قلت لك مثلا موضوع مثلا ايه؟ الكريم مثلا، ده انا كان عندي مشكله كذا وهو حلها، ودي الخطوه الثانيه. الخطوه الاولى دي خاصه بالناس اللي بتصنع محتوى وهم فاهمينها كويس قوي. طب تالت حاجة بنتكلم عن المنتج ومميزاته اللي بيسموها ايه؟ البادي، تمام. ايه المنتج ومميزاته؟ بنتكلم عن عيوبه كمان عشان ندي مصداقية للعميل، وما بنكدبش على حد، لان اي منتج تلاقي فيه ميزة ولازم تلاقي فيه عيب. طب هنقول كمان اخر حاجة بنتكلم عليها في كيفية صناعة اول فيديو، تمام. بنستخدم حاجة اسمها السي تي اي، عبارة عن ايه؟ اللي هو بنقول عليها
كول تو اكشن. كول تو اكشن ده يعني المشترك بيعمل ايه؟ بيعمل في نهايه الفيديو رابط، الرابط ده بنقول له تعالى خش بقى، لو انت عجبك الكلام اللي احنا قلناه فانت يا صاحبي خش شوف الرابط ده اذا كنت انت عايز ايه، عايز مثلا تشتري، عايز تعمل اي حاجه، الكلام ده عشان احنا نستفيد احنا كمان منك. طب ببحث عن العملاء ازاي؟ بدور عليهم ازاي؟ ممكن مثلا اعمل اعلان على صفحتي؟ لا، انا ببحث عنهم عن في حاجه اسمها تمام بحث عن عملاء وتواصل معهم عن طريق يا اما تطبيقات يا اما عن طريق بس تطبيقات سليمه يعني، او شغل عن طريق حد معين، مش تطبيقات اللي هو في تطبيقات بتسمح لك انك بتعمل اعلانات. يعني انا ممكن اخد الرابط مثلا واروح اعمل له اعلانات في حتت تانية في الموقع هنا بقى. التطبيق اللي انتم شايفينه ده بيقول لك ايه اللي مسموح بيه وايه اللي مش مسموح بيه. لا انا بقول كده ليه؟ لان التطبيقات دي علمتني وتعلمت على اليوتيوب ان كل يوم بينزلوا حاجه مختلفه عن الثانيه. فالفيديو ده لو جه ذاع بعد سنه ولا اتنين وغيروا رايهم وقال لك لا ممنوع تعرض الكلام ده مثلا على الفيس، ممنوع مثلا على اليوتيوب، ممنوع كذا تمام، وانا اكون بقول هيجي يعمل لي انا مشكله في الفيديو. فانا عشان كده بقول لك ادخل وشوف هو بيقول لك ايه دلوقتي في الارشادات بتاعته، ومن هنا تبدا انت تتحرك وتشوف هتبدا تدور على العملاء ازاي في اول مره. ولما تنزل على فكره هو في ناس كده جدا بتدخل عليه كل يوم جداد، فكده كده هتتشاف تمام. يا اما بتلجا بقى لصناع المحتوى تمام عشان خاطر الناس تعرفك بناس وحاجات زي كده. انا اتكلمت على كل حاجه خاصه بالموضوع تمام. وعايز اقول لكم بس على حاجه مهمه جدا، ان هو بيعرض هنا حاجات كتيره جدا، بيعرض حاجات للاطفال، بيعرض حاجات للاكسسوارات، بيعرض حاجات كتيره جدا. في حاجه بقى مهمه عايزك تبص عليها يا صاحبي، هي الحساب نفسه. الحساب عندك هنا المهم مش التقييم هو المهم، لا، في صفحه هنا موجوده عندك عشان طلباتك دي اللي انت بتعملها بتبدا تشتغل عليها، بتدخل بريد او رقم تليفون وبتثبت نفسك، وبتبدا بقى عن طريق جوجل او عن طريق الفيس انك تبدا تشوف انت هتعمل ايه. طب دي اول حاجه عايزك تبص عليها في الخصوصيه، ودي مهمه جدا. او قبل ما تعمل هنا مغادره بيقول لك ممكن تسجل، انت عايز تسجل ماشي، مش عايز تسجل ده حاجه ترجع لك انت. بس لما تدخل على الطلبات هتشوف هو طالب منك كتير قوي. رصيدك الائتماني موجود تمام اللي هو هيقول لك عليه تمام، العناوين كل حاجه، وفي الاعدادات شويه حاجات كده يا صاحبي يا ريت تبقى تبص عليها زي اللغه والعمله والكلام ده كله عشان دي حاجات هتهمك. طيب في هنا فئات معينه انت عايز تلجا لها او عايز تشوفها، في فئات هنا ممكن انت بتنقي حاجه معينه، او ممكن هنا عندك عربيه التسويق بتبدا عن طريقها تدخل وتشوف انت عايز تحمل ايه من الشركات. هتدفع بالفيزا ولا تدفع باي بيل تمام، ولا تدفع بايه؟ انت عندك حريه الاختيار في الموضوع ده. خيارات الدفع الامنه هو بيقول لك عليها. في ناس تقول لك ما تديش لحد الحساب بتاعك ولا الارقام والكلام ده، بس انا شايف الموقع امن. الموقع ده صيني على فكره ومكسر الدنيا شويه ومظبط، وهو معرفش في مصر نزل ولا لا، بس هو موجود في الدول العربيه معظمها. ده كل حاجه، ولو في اي حد ليه اي سؤال يشوف التعليقات وان شاء الله ارد عليه. شكرا لكم وربنا يوفقكم.